يا أيها الإخوة والإخوات، كيف الحال؟ والصلاة والدعاء للبخير، للمقدم خير. هذا المناظر قد حان المناظر من الكيلاش من الباكستان، والمناظر من اليركوسون، مناظر للرقص، وهذا قديم هنا. والفتيات والفتيان الصغار في كيلاش الباكستان يرقصون في دائرة جماعية للترحيب بموسم الربيع، ويظهرون الحب والصلاة والدعاء من أجل تقدم الباكستان. وهذا المناظر موجود في جانوري، فبراير أو مارس. أنا بطوطة، أنا سياح، أنا كاشيف بروفيسور M.A. فريدة أو بروفيسور M.A. رزا. هذا المناظر موجود هنا كثير. المناظر من الرقص للترحيب بموسم الربيع، ويظهرون الحب من الفتيات والفتيان والحب للباكستان، تحب للباكستان والصلاة من أجل التقدم الباكستان. لا تنسوا اشتراك